السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم نجا فيادا الحمد لله. أبويا خنا ربي نجيه قالني سافاكو. هذا كن يقولوا درتي نو بكجر تنتي رسول الله صلى الله عليه وسلم الرجيان ويا جماعة تاون تيجي صلوات الدبوسون متيف برها كبا جوري تيجي خزت برها كبا درجان تيجي صل نخات يانا اتيان سوداوني نانجي تشوفرون أرانتنا يادا أصو غافي ديبين نما خنا غافي غافنا جتشون فريتشو رحمة في من تنفتشون مالكتي يرى ما تنخزت رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يشتري نمني رحمة في من تنفتي رزقي من ساخس الدماتي خير إنسان جدوني برختي جا اتيانسي أرانتنا تجاري يرى ما خزي تجاري مالي فرة تجارة ملكتها مالي فرة في مسكينة إفتين بيسني وان جور راي ولله لجنتي أرسني ركبوني إن شاء الله عندي خيسانو عنجا آخر ولد ديبنوتي عنجا بكهانة ديبنوتي عنجا آخرتي ديبني وان قونو لالا عنجا يروسونيتي عنجا ولد ديبنوتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصلا شوفين درو صلى الرسول صلى الله عليه وسلم بكجر تنتي صلاة الرسول بوسا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكم نجا فيارا نجا الحمد لله أين سنجان نبيل نانجان أي نبيل أرجع في سيجابا قافين أنك بكون رسول الله صلى الله عليه وسلم كان جيتي فرافي من تنفرداجا فرافي يوم من تنفتر رزقي في خير يوم دي سنترياتيا يورو أما خيسي يروخان خيستي فري تجاري ما فري تجارة فرقولتي فرا مسكينة ما فرقولن يعني أكنا ما تقولتي يعني نين أنكابو خنارتي تجاري بيتا ومسكين ما خنا في اتفاقاتا بيتي إن فراسا مسكينة ما تنفجرة خيسا فكاتو بربادو ترجلا سوامني ما لا فكاتا بيتا كنا ما تقولت يعني تجاري خون قبينيا خنا خوج جدالة اتفاقاتي قبينيا خنا وان خدابو تنفكاتو أرانتنا أركتشو جرا برودا بوجرا سيغالي خنافو مسكين خونيس بورو ميبي أكيني دابي خنا تنافو بورو أركتشو مالا مسكينة خمت تنفنيف أنا كنا فكاتوتي إفقالي تو منا فكات إفقالي وأختي كتنتي يعني نفكاتوتي المنا ما تكويتي كمني ستي عنو تكوار رزقي ساخنيس ربي ساخنون دمنير دو مال جنان مي فرغني فرغنا مي مال جنان إن شاء الله نوندينو بني آدمي خالد عدا يوغا خاكستي إفقاليتي خجرات تاتيس يعني ربي غراسا لافيسي رحيم سا خركتي في رحيم سا غرغار سيسا إسا برباجي سوف أكيسا جنا دابتون جان قال منا ما مسكينك خيري هذا تجاري ما مني هذا أبشر إن شاء الله كزيتي دوك قالتهم سنجان الرافع السلام عليكم سنتيو أرسك بعد فرق يديهم يجوا فرق يكو فامتي نموت كبيني كفن اللي خنا بيخو ساتو خنا بيني سيو خنا تمفتجر هتديفا وان كده تبچو خيا أبشر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكمل نجا فيا فيا الحمد لله مكان كاين سنجان مكان هي بصرة جبريل نانجان أيه بصرة قافين سقافت شنو بصرة أيه أوكي قافين تنا نبيتا المينا ما خون فرافي فرت الجاري ما فرت الجارة بتشافر قولتي فر مسكينة ما فرا فقيس فرت الجاري تكفى فر مسكينة فرا فقيس وخموا مسكينة تهفي تجاروني متنفتشوا فلوف تكفى مكا قد فتشوا في نمو تجارة تكك أبتي تكافوا وجزي وقولوا قد مكا قد تركتشوا في مسكينة يوفي كأبي مكا مسكينه ما خناف وان أرنف متفكاتا وان تفتا متفكاتا خناف مفكاتا لغارا كيجتي دوا ما فكينيا أمة تجارة خنا أمة فرا مسكينة خنا فرا فقيسون مال جتامي والله وانني دامو فاني على جانس على جماعة تجارة الليوته فر مسكيني هم تولي رفته فر مسكينة خنا نامك أباتا قدا على جانا ما قدي سورة مسكينة في قدي سورة الرجال انجا والله يدو بريد على يدو قلتهم سنجنا فكينيا فميوات يا خنجدهم يدم تجراتي فرخ سنين دي فما نقوتا فيه أنا إيه جمع يعني كربي لالي أكل من ما دون تنا كربي تي دفع منين قد أفنى ما خيا معرف ولا لا ليوتي قويا بيخوني دفعجي وأنا أبديك أو فجأة إن شاء الله هدو قلتهم سنجنا هدو تقلتهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جزاكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكم نجا فيا فيا ولا الحمد لله إيه سنجان calleessaa siraajii nan jedhe. Calleessaa siraajii. Har'a gaafii si qaba. Gaafiin hanqa butuun
رسول الله صلى الله عليه وسلم كان جي رحمه في من تنفدا رزق نسني في دماتيجي جينو تيورو أما تنتي نو مرزقي كابو تجارة برباد تجارة مسكين برباد يفتين ديس مال الراتو دندي جين يورو أما تنتي كان تجارة فكان فرا تجارة فرا ما تنفتة مسكينه فرا فجسوف بقولهم يجون تجاري ولا تجارة بربادوف أنا تجارة مسكين فرا خي مسكينة نوان نفاي دون كابو ياده جوس أكمل تاخيتي نفقات مالي في كرو خان دو أول توس خان ترياتوس فرمو في سني وسمته قروني مالي في تجار مخنات ورتة واهندتي نبير جرا ياد مجون فقط كرو وقارا نمني خي يكون يورو أما تنخستي فرما خنا ورانفت بودي ساتو إنسان ناو ولا توني ورانفت ورسوني مال جتاف مي يعني خي مال سفكات يعني مال جتاف مال لامتاف يعني وني عند ورث بربادوف كوبي تانا كومجان سني خموفيتو مسكينة مولة خموفيتو نماف چالا سانغرتي ونين جو بربادو مسكينة ته دابا ركتا ته فرا وفي متفتني خاو ولا لس وفي كباني غرفتني diwajideemun das naja akkasitti ndama fechu fera fi rakata fi gargaarani qabnalli gargaarani hakoni kam tafatani yodi manin barida dudas naja hadza kagatum sinjanna aga inshallah namu bete asa gize akhra fera yo fera khaytileti difamo gote fi akar rabbi bratin gabanne aw afona ilan kan tarunda akan ammo isanis kala tare so jirati afona illa akadi famana godani barbada inshallah namu khazana dagisen jetani undi khazanu gatoma assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh sinjan assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh akam naga fera fayara naga ay sinjan robaran jama ay roba ara gafin sigaba gafin sigaba khun rasulullah sallallahu alaihi wasallam nama fi desaja rahimah khisan fi desaja yoro ma tan khayse jirhanati namnuhum malif miski sa fara tujara fara godate fara miskina fara godan duga rawni kun wan heddu namali bu fi wan namnu tijiru ana kana fakatuti wani garte fira tujara fira godate fira miskina mo fira fagesu tokofa baka firi miskinu kun akawan qadatu yo khanu baka akawan gadanti akawan tufitti wala lufna fakatan واخيتي جين أمان تنحاله يرون تأمّا خزي جرو خان خزي تجزي لالو أجايب نوتا مالي في نوتي في الرخين يخطو جارهم مالي في نولا ليجن بكخنا جزي لالو أما فكين يفعله بيجا نوتي خزي جرو خانتي ورّي بيجبرو جرو فا ورّي عليكم فان تلفونه وانا مجلان كاس مي بيتا على مي مال راتو دندي مي جزي هوندا نمني ركعتا هم بيتا بقى أو متجارة خنا خدت اتفاقات سيجله مو يوني في فرق كباتا سنتي نتنا جموجا بقى سيجله تناف التريات يجوا جينا أكرب بيساقن نني رامفة يفرسون آتي نومي رامفتين جاga ما تين جاتي يا ما دو ورا كابيني كابوسون مال جنان فريق خنقيوم يو فريقتي فريق خنقيا بيسوق بدار هما متنفتون تكفى متى ذاتي فو يعني رزقي سيدا عمل يسر عن الرسوس يقله سنيفو نمو برتين نمني واركا كابو فريسا مسكين استي تجار استي أكيد يتكلم ودام سلامة في الشغل إن شاء الله يوجا فكين أبغى أتيلي فريق تجار قواتاتي هم ديفما سيقولي جي يوالي تبع تنجرات يو خسب بلي سنجرات لا تكون تبلي سنا الحمد لله ربي والبرسنا ريسو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوغا توم سنجر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكمل جابو فيانا والله الحمد لله أبو ورا قافين سقافة شرفي أينا قافت قافين تنيتون رجودان المنا ما أنتنا درا رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمان تنفضل جان جي يرون تأمّا جرخانتي ننهم فري والليس فري تجاري ما فري تجارة في الديسة فري مسكينة ما في الرافقي ساجني سلا قرار ربي تنجح فري ساقنا في متنسه ربي برت اللي هك أبيته سنيفو إني وان تفتي وان أبين ينكم نف إذا كان اللي برو ربي إنه ما كان نافي أكام بياخد تجاه يعني خيتي إذا ربي خنقب خنا دورك خنقب نخنا خنو في ندندة سنيفو رزقين تدار كربي جبتي وان تدعى تنزين قبض سين هورين كربي ما خنو ربنا ما خنا ربنا مرافو Ada wallah onu kondu ada Rabbina mahana Rabbina mara. Gina ummata kabenya kabu khana mala jannumi.
if deebisuu qaban isaanis riskiin tun harka rabbii jirti isaa kannee fi hasaniifuu itti dhaadachuun qabu inni firaa fi yaadatan jennaan haa yaadatan gaa rahmata waliin goone rabbiin illee rahmata walii godha ajaa'ibeeta yoo si raa arshittiidha dhammaas firee jechuun arshittiidha rabbi illee naqa wanni jaalatu firri ka wal jaalatu kanuma yoo si walii rahmata rabbi rahmata sini godha jaanii walii rahmata fi godha walii rahmataadha haqabu miskiina illee gargaaruuf rabbiin akka jeetti gaa waajiba isaa تك قالتهم سنجنا ودنيا جزاكم الله خير ربي سبحانه وتعالى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكم نجاف يا ده نجاف يا الحمد لله أي سنجان فهمي نجان أي فهمي أنا اللي مفهمه التنسى جافين سيكا برا جافين سيكا بتون جافين تكفى تون رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يجي فرفي من تنفدا جي فرفي نمي من تنفتي رزقي في barxaan mana keessan heddummataa jira yoo amma jirtu kana keessatti gin namni fira fi fira tujjaara malee maxxanfatu tujjaarri miskiina maa maxxanfanneedha yaanni kan sababni waan miskiina ta'eef jechuudha tujjaarri maqaawwan fadhuuf an fira miskiina hin qabu fira hundi tujjaara jeeti wanta rahima isaa miskiinaa san hin maxxanfatu san jecha yaani qabeenyi خارج دبي خم بورني كذا خارج أبو خم بورني دبا سنية كابيني لالون كابو راهي مثلا متنفج كابان جا أنا فاهم ما تكني خنا ورا أما تجار ور بعدهون هاركي كوم يسافر يجرون طول بيته مالي في جنة ما يروم ما تمسك مالي في بدل ميسي أول تو إنسانو مالي في فرخي خنا فرا فجيستا ربي أرسي خني بورساني خنون دومو ورا جنون خنا ما يتيام تاميات يعني خي مال دورستا في سانيف أياني خيا يعني كابيني وانت كامل كابيني ربي سيخنا ربي سرافرتا خنا أشة كابيني لا نمو ما سايج لالي نمو ما ران يعني رحمة سامة تنفشوا كمان نمو ما لالو كمان كابيني لالي مسكينو ما لالو كابو تنافس مال جتا نما آخر دبي آخرة دفاع مال ليجنا كستنا ربودر دفاع ما جيتين جرا نور تجارة خنا مفتيو جرا دفاع ما كم خيان أكيد تدوق كذا تمسني أنت اللي عندك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكم نجا فيها الحمد لله الحمد لله سنجان عبد الباسط جامع الحمد لله ترى تقول لكم والله عبد الباسط جافي سجافة جافي أنا خسرتي جافي ناس جاورتون رحمه يجوا رسول صلى الله عليه وسلم رحمه في منطقة ساجمي يورم ما أنا خسرتي فري تجاري ما فري تجار في منطقة فري تجاري ما فري مسكين فري تلال والله واني في الرعين دي بفقا ما تجرى مسكينة وانت في أكسم سما سنم نكون إساوة جينجز ديمو واني سفك سيوخاو إسا رامبر إني واني سفكاتو فري سا فري مسكينة ساني في الرعش دي بفرنا فكاتا أنا فكيني أبتي فري تجاري فري مسكينة فري دي بيتشوف ده إيه ما أعرف جنان أنا فكيني فرنا يرو قراو جديمو بكتك جزء وجتاو واني سفك سفكاتا سلاكا سناك رسول الله صلى الله عليه وسلم أكسرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم نما سندخ عن كيف رخ عن كيف متنسيتي وجين وانت تقولوا قبض جيتي يادن ماله أما فكيني وانت كده كجرب كتنتي أمني فري تجارهم جزء فري مسكين أفراد إبي أما فكيني فكك كم خديتي نوا كسي يجراتي مين مال جتان أنجما خيتي كا فري سام متنسوق أبا فراد يبون كابو كابين يمدالون كابو نمو ما يسالالو كابا جيتي يادن أنا فو أديو فريق اسمي رجيراتي دفاع مجين دفاع ما قدر فن أبشر إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قالتهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكم نجا فيا الحمد لله أين سنجان فاهمين أنجان مجمع عرق ويا را فاهمي دم دانس فاهمي ده وهاي أول برنامج تجاري فاهمي جافين سيجوا أوكي جافين سيجوا تون أرانتنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وننجي رحمة من تنفد داجي نمني رحمه من تنفتي رزقي في خير حساب النتيجة جيرو أما خيزي جروخان خيزتي تجاري مسكين يچونغا مسكين خواكا وسند نمني هندي تجار كفايا كبا جينار كغاليجي جرا يورو تن خيزتي مالف تجار فرغولتي تجاري مسكين ما فرنغودن غلطومي غافي غاري غافتي غرو أكاتن أني اتيادو يوتي namni waa harkaa qabu namni silaa waa harkaa qabu wayin harkaa qabaa jee hiyaadu
namni waa harkaan qabnes dammoo akkasla waa harkaan qabne sanitti iflaalee if gaqqabee waan san akkamittiin waan kana keessaa bahaa jee xirati qagoonatti fakkaatu waan arkutti akka arkutti tokko maal jechuu fedheetii bakka kanatti namni tokko waa harkaa qabu waan harkaa qabu san ni eega waan eeguuf waan rabbiin akka shari'aatti yoo ta'es waan rabbiin amatatti isa irraa akka baasu isa ajajee ni baasa gan akka nama tokkotti namni tokko dhufee waan takka kasi gaafate yoo ta'e arraan tana nama kanaaf waan takka ni goota borus godhuu dandeessa garuu namni kuni arraan tana goote je'ee khalees naa goote je'ee iftaan si galatoonfachuu osoo hin taane haareetti ammas waan biraa si gaafachuudhaaf karaa taha wanni kun akka ayyaatutti akka nama biraa osoo hin taane karaa waan ta'uuf namni waa harkaa qabu yookaan namni waan takka gargaggalchuu karaa akka hin godhanneef wanni kun karaa kan taaneef qabuu danda'a gin akka nama tokkotti dhugaadhaan akka rakkoon namni waa harkaa qabu yookaan namni amma akka ta'etti namni tujjaara fayyadu kuni rakkoo takka itti amanu yoo jiraate rakkoo san furuudhaaf wanni isa daangeessu ni jira jee yaadu akka mataa kiyyetti saniifuu rahima maxxanfachuun ammoo waan biraati rahima maxxanfachuun akka nama tokkotti wala tujjaara haa ta'u wala miskiina haa ta'u wala nama dhukkubsate haa ta'u rahimni rahima akka rahimaatti rahima akka malee waa'ee tujjaarummaatiif waa'ee kana wal qabsiisuu osoo hin taane akkaan amma si himetti namniin waa harkaa qabu akka waan amma si hime kana gin rahima gizee jennu rahimni miskiina haa ta'u tujjaara haa ta'u wal maxxanfachuun waan shari'aan lafa keessa waan ta'eef kuni akka shari'aatti qadiimni yoo taate waa'ee shari'aan ati waan itti amantu ni goote jeetii yaada. Dhugaa lafaan bikkaati jettee akka ati jettee takka keessaan hin fudhadha gin hunda waliin hin fudhadhan jiru bikka kanatti yoo dubbannu taate ilmi namaa tokko yoo dhugummaan si gargaaru ta'e yoo innummaan kun si yaadu ta'e taruma dura inni dhufee si gaafatu sunu cal jettee itti kannuu dura akka mataa kiyyatti itti kannuu dura qottume dalagaa feetaame namni kun bara harka kun itti kantee deemee dhufee si gaafachuu ni beeytaa barati akka karaa ta'uufis ni beeytaami idda akkasi qabu diin sun ati qabdee bikumata qaboo manuma kee kana dhufe mee waan kana tolchu jetteeni gargaartee waa kanitaaf namni kun maal jaa yoon akkana dalagadde waan hin harkadhaa kun barnoota yoo ginaati nama kana karra kaafete yoo bikkaati nama qabaata dalagaa takka hundeef yoo nama dalagaa qabu barbaaddiyoo keessa hedduu waan guddaa amma fakkeenyaaf masaara takkaan siiroo bikkatanatti nama baatitti maallaqa erguuf irra tujjaara taate biyyatti oo biyya fardii as keessatti ta'urra yoo inni dukkaana godhachuu jiraate meeshaa takka koban naquufi oo nama mana jaarachuu jiraate qorqorroo takka kannuufi namni kun galata umrii kee guutuun dhaabu gin qarshii ati kan ituu kanatti galatan qabu jechuudha giiwwan bikkatante onnan jiru nama takka qarshii kannuuf irra achi ifirraa fageessurra waan takka irra kaayanii akka nama tokkotti nama sun akka if danda'ee deemu godhudha akka mataa keetti. Yaada bareedaadha naqee maal seete bakka kanatti onni jiru ani akka nama tokkotti waan mana kana keessa dalaga haa jiru wanni kun waan kiyyaa haa ta'u misaaleef hin siinjaa ani namniin bakka kanatti ifi qabee wajjin dalaguu danda'u yoo akkam fagaate nama takka yookaan nama lama ta'uu danda'a san ol hin danda'u ta'a humni kiyya naaf hin faqqatu ta'uu danda'a garuu kana bira kutee namni tokko harakkatu yoo jiraate yookaan namni dhukkuba khajiraatu yoo taate akka nama tokkotti akka nama islaamaatti akka obboleetitti yookaan akka obboleessatti waan san gargaaruudhaaf ni gargaara jeetii yaada garuu immoo namuma deemu kana ka dhufee waa si gaafatu kanaaf waa hunda ni kan yoon jee kun akka mataa keetti ana ni qajibee jechuudha maaliif waan rakkoo jirtu atiitu arka ati bakka kana dhaabbatutu waan rakkoon bakka jirtu arka sigalee rakkuma tanaa ummas rakkoon tunuu takkara lamar sadiir afur yoo heddummaatti bakka hundaahu ni dhaabbadhe yoon jee qajiba ammas irra hamaadha gargaaruudhaaf ni danda'a jeetii yaada garuu immoo hunda bakka gargaaruu hin danda'u ta'a bakka biraatti akka mataa keetti wanni siin jiru kana saniifuu wallahi namni waa harkaa qabus waa hin gargaaruu je'eetis irratti faraduu hin danda'u waan danda'u ni gargaara jeetii yaada garuu immoo namni tokko kanama san irraa akka tasaa tahee waan san irraa dhabe akka hamatti isa laalee irraa haasa'uunis ni mala takka tana talammadaadha immoo nama tokko dhufee waa si gaafate ati nama san waan san daleessistaa kayetti yoo taate wallaahi siinja akka mataa kayetti ani waan arkerra namni keenya akka keenyatti dalaguu siin fadhu dhugaan siin
namni wal raachin qabnu si galee dhuga namni wal keessa jira irra guddaan keenya garuu dalaguu hin fadhan واحد وجر سنيفو بكان أن أركي خنان سيهمي وام براني I don't know بينه والله واحد يدزك أقول توم سنجنا فامي أكيد يتسنجنا جين أولين أنسيجور فري فرامن تنفتن جاكات جتتي نما خرادي مهند ركتا هند اللي جرجار لا يو أتي جمع خيتين فرخ جرجارتي مثلا أتي نما فرخ يو فكين أفسد نم تكلم جرادي لميز يوقف دي خبروت فرسا يو كبي دنيا دركتو لوكا مخجو أمبر تنينجو تنامله خميلة لما نديم هندا غرغاريو سنتين نمني هندي خميلة لما نديم غرغاريو سنتين قومني خالمسة يادو تيور قوساتي كذي أما هركا خنا رايو ميدامي هركا خنا دكوا هركم خنا مالي سيغري نمو هركم مني رجلو خنا أكبر جيتشو فريتي هدو تكاغل توم زين يعني خبر أدلين وأنا كنا خنا رد الدين تيا كانت نما خنا بيان شو وانغا إذا وخنا تفويس قالوا توم عتيس هدو تكاغل توم زين والله يادو وريدا خاصة نمو قاو بلين خي خنا سويو خانو تياري جي رادي خاسي تياري رادي سخيسان أكرم تكوتي وانا دعامين دبادة يو خا مفتن خا نمني مفتيو جراتي دي فما نسينجا أكوبلي ساتي سلام كيسوما مانا كسان دفتي نقول بتيزانو هنگنا أجي فرق إسلامي أكنا تنتظروا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هنگا آخرت ولي ديبو خنيا هدو گمچو كمنا يادات داد جرا هندي كيسانو أگر تاني جرتان هدو تكا غلطوما هنگا آخرت نوجي تيسانين ويجتشو كسانين جين سندرو يجلو خني درو صلوات رسول الله صلى الله عليه وسلم اتيان سودان أرى المانا ما هندينو يادا متى ساير كجر أرى نتيم خنو إيه سجر فرق ينيو إيه سجر نترهم نقيني إيه سجر نتيم خنو أرى إيه سجر ولا لو كنا من دقيقين اتيان سودان رسول الله صلى الله عليه وسلم فرفي من تنفدا جهر عصوته نتمام من تنفدا لو قادا كباتا نجرا دبا نجرا أرى كباتا يورو أماتنا كسيتي جزء كباتا بردك جزء والجولي فيتيف واقول ديم جولي فرا تجارة واقول ديم يودي كاتي ماكينات كفا وانا تيان نفاسي قد أفجتشو جين يو أرى فرق مسكين ولا درو دابتي ينجرو جين فاجان وان في أركين ينجر نمو نبيخا نمو وان خسي جر نبيخا نمو بكجر تنتي ربي جاء فرق حسن بكجر نتي يا ددا وان برو يشوف سونتين أرى خروفني أمانة خين وان إسلام ما خينو كني بكان كجني يجولاف يورا ران ترى نمو أدفع نجرا أكرب بين خين ولي نديبس أك جالتي تنيو نديبس أك نتوما ندفع أو خيناني الدفع جاتشو خيناني أرى دللي ففتش أو خني في نمني أمباه نديران ربي أك جانتي سر لينشا بيجي في الجيسورة لينشا بيجي في الجيستة سرين أمباس رباتي جانسوني دي فرا في خانة كيستة سرين أمبا ستي جون رام فتودي تنافو فرا في جبي فدو مسكينة في جبي فدو ركتا في جبي فدو إسانوا بودر سباسا أكا متا خيتي ورّي فرق يجراتي يوتاتي يو خانين سنار ستي ديفا منا غودا يو خانين إسنتي مفردتيس ديفا منا غودا إسنين جالدا إسنين كباجا ورّي نور دفتنهم دينو خيسانو رب سنا جالتو يدو تقلتو ما سنجا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وصون شوفين درو رسول خينتر الصلوات بوسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صلى الله عليه وسلم يو نمني يادك أباتن جراتن كومنت رتي لايك شير قدودان برغارا نمني بروت اللي أكي يادك أنا رافقتي هو بتو أبدي قدام كبار نمني يادك أبدن كومنت جالن بريس دنديسان نجنا رابدا أكنتي يرون دا تربان توان عارف نيجة نجنا رابدا كومنت سنو خنا يو بدي غوري جراني دياتي بدي تنياس متيما عنگا تربان فولا غرتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته